يحب افعال. اللي ما يسوي لك ما حبك، اللي ما يضحي لك ما حبك، اللي ما يقدم لك ما حب ما حبك. انت ايش تعطيني بالكلام؟ بالكلام بدخل بسمع قصايد في يوتيوب، بسمع اغاني، كل كتب التاريخ اللي قالوا عنها الكلام، الغزل والشعر والادب العربي كله بقعد اقراه. ما اعرف شلون يقول لك انا مو لازم ابين لك، انا اغليك بس مو لازم ابين لك. ما يصير. انا كيف اعرف ان في غلا لي منك؟ فعلك. لما تسوي لي حاجه، لما تقدم لي شيء، لما تضحي لي، اعرف انه انا شاغل همك، اعرف انه انا موجود في ذهنك، اعرف انه انا لي قيمه عندك.